كيفكم، شو الاخبار؟ اليوم لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نساوي vlog عن سوق الكاميرات، سوق سانتا في. طبعا كل طلب مني نسوي فيديو عن سوق الكاميرات. الفيديو قديم شي سنة نزلت فيديو عن سوق الكاميرات، انه تجيب كاميرتك وكذا وهيك من اعدادات اليوتيوب. فالكل صار يقول لي انه صوتك مو واضح بالفيديو، الصوت مو عالي، وانا هذا ما كان بعرف، ما عندي الخبرة يعني. فهلا صار عندي الخبرة، فان شاء الله رح اصور لكم في كاميرات اضاءه عندي توصل اليوتيوب، يعني ممكن كل شيء بخص اليوتيوب ان شاء الله. محل كاميرات هون محل ما اشتريت كاميرتي انا، هون محل ما اشتريت كاميرتي، وفي كل شيء. خليني اصور لكم هون. هاي في نظارات، هاي الكاميرا للتصوير فوتوغراف، في كثير شغلات. هلا فات على سوق الكاميرات سركجي، ما شاء الله في كثير اضاءة وكاميرات، فرح اورجيكم على كلياتهم مبين يعني بخصوص للتصوير وما تصوير، ستاندات، اضاءة. انا لازمني شنتاية للتصوير لانه شنتاية ما يحترد، فلازم اشتري شنتاية هلا رايح اشوف. ولازمني اضاءة، انا ساعدني بالاضاءة بالبيت بس ما ظابطة. رح اشوف اضاءات هون، وخليكم على الفيديو. طبعا هون هيك كل شيء في كاميرات هون، هاي هون هيك شناتي، هاي هون هيك كاميرات، في هاي شو اسمه ميكروفونات للصوت عشان يطلع الصوت واضح. فاسعارهم غالية يعني هون بقلب البلد، لان كل شيء اسعار غالية. ف هيك كل شيء هون في معدات تصوير، شغلات، عملات، كل شيء بزمن معدات للتصوير بتلاقيه هون. وهي الاضاءات هيك، مثل في هيك اضاءة هيك، هاي ميكروفونات للتليفون، stand للتليفون، شغلات. هاي هيك ميكروفونات للكاميرا عشان يطلع الصوت واضح. وهون هيك الستاندات، في هون هيك كمان الستاندات. طالع على القسم الفوقاني محل الشناتي وما شناتي، فراح اورجيكم هلا. خلينا نطلع شوف شو في ما في. 2000 years later. طبعا هون قسم الشناتي، انا هلا اشتريت شنطاية بس لو صار البيت بورجيكم اياها. هون هيك شناتي لل شو اسمه هذا، الكاميرات يعني. وكل شنطة مكتوب عليها مثلا نوكيا، حسب انواع الكاميرات يعني. في هون هيك شيء، وهون في هيك اضاءات، ستاندات، كاميرات مراقبة، هيك شغلات. فخليكم معنا. فكل شيء هدول هن الاغراض. هلا اشتريت شنطة هاي اذا مبينة معكم للتصوير، هاي حقها 150 ليرة، كانت قبل حقها 300 ليرة، صغيرة شوي بس رح اوسع الاغراض فيها اللي معي. وخليكم مع الفيديو مكملين معكم، والسلام. طبعا هون كمان في كاميرات، اضاءات، ميكروفونات، كل شيء بتحتاجوه. وبتدخلوا من هون طابق، في 3 4 طوابق فوق، بس كل طابق يعني مثلا عندكم مكنسات كهربائية، شغلات، ادوات منزلية فيه، وعدة التصوير فيه. وهي هيك ستاندات، هدول هيك ستاندات فيه كمان كثير شغلات. سركجي بتنزلوا من هون محطة القطار، اسم المحطة سركجي. وسوق الكاميرات هنيك قدامكم، هنيك على الزاوية قدامكم محل إشارة الخضراء وين لقدام بين عندكم سوق الكاميرات، فهذا ما بيضيع حدا. الإمينونو عن ساحل الإمينونو. فشو اسمه اشتريت الشنطة جديدة، حشكم اياها ان شاء الله بعدين. حسوي فيديو خاص تصوير، شوفوا معي عداد، شو بستخدم عداد، شو مساوي البيت استديو انا صغير على قدي، رح اورجيكم اياها كلياته هذا بفيديو ان شاء الله. وما يطول عليكم، خليكم مع الفيديو على البحر. يلا. وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe للقناة. مرة الفيديو كثير قصير، بس انا هالمرة بتصور شو اسمه عن سوق الكاميرات، فما حبيت ارجع انه بنفس الفيديو. عجبتكم هالمرة وين المحل وين كل شيء. بسيطة بالفيديو. اشوفكم على خير.